السلام عليكم البنات، السلام عليكم الفاميلا، كدايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم الغديوه ديالي اللي غادي نديرها بالكرعين كيف كتشوفوا هنايا، او الهرقمه كل واحد وشنو كيقول ليها. المهم هما هادو الكريعات اللي عندي، انا غسلتهم ومنقين بطبيعه الحال الكميه اللي بغيتو. انا عندي هاد الكميه هادي مع الحمص المرطب وجوج بصلات مشنفين، جوج دروس ديال الثومه وثلاثه الوريقات ديال الرند، ومع التوابل اللي فيهم الملحه، الفلفل الاسود. ما غاديش نعطيكم بالعبار لان كندير غير شويه شويه بحال نص معلقه صغيره ديال التوابل، مع البابريكا او الفلفل الاحمر، القرفه، زنجبيل والخرقوم حتى هو. هادو هما المكونات اللي كنستعمل. خليكم معايا. عملتهم في الكوكوط ودابا غادي نضيف عليهم التوابل. البصله هي الاولى، وغادي ندير هذيك الثومه. سواء تحكوها في هذيك الحكاكه ديالها ولا ديروها في هذيك في البريصه ديال الثوم، ومن بعد نضيفوا عليها العطريه اللي ذكرنا. واحد شويه ديال الماء غير باش ما يتحرقوش ليا. ودابا انا درت هذوك الاوراق ديال الرند وزدت عليهم الملحه، وغادي ندير العطريه. انا درت غير شويه ديال الابزار، ما كنكثرش انا الابزار بزاف. آه، ما كنكثروش ميم على حساب الوليدات ولا ماشي على حساب الوليدات، ما كنكثروش بزاف. هاد الكرعين راه ما غاديش ياكلوهم الدراري، ما كلاوهمش ليا. وصافي وغادي ندير سكينجبير، ندير التحميره والفلفل الاحمر ولا بابريكا، ندير الخرقوم او الكركم. انا زعما كنترجم باش نوصل للناس اللي اصحاب الشرق الاوسط حتى هما يفهموا اللغه ديالنا، حتى هما راهم متبعيني. بعد ما ضفت كل شيء، التوابل اللي عندي، القرفه حتى هي ما نسيتهاش، حتى هي ضفتها. ودابا درت واحد شويه ديال الزيت حتى هو، وزدت واحد شويه ديال زيت الزيتون حتى هو، يا ما كترجت غير شي جوج معلقات كبار صافي. ودابا غادي ندير الماء الكافي اللي غادي يطيبوا فيهم هاد الكرعين، ونسد عليهم الكوكوط خليهم يطيبوا. ديالنا بعد ما طابوا كنبغي انا ديما نطيبهم هما الاولى. كنخاف لا يكونوا ما يطيبوش لي دغيا، وعاد ضفت عليهم الحمص. ودابا نسد عليهم الكوكوط، بعد نزيد واحد جوج كيسان ديال الماء، ونتلاقاو مع الطبق النهائي. كرعين ملي طابوا جاو رائعين، المريقه خاطره على حقها وطريقها. نتمنى يعجبكم الطبق ديال اليوم، ما تنساوناش من اللايك، ما تنساوناش من التعليقات، وخليكم معايا مع الوصفه الثانيه اللي غادي نقدمها. هذاك الهرقمه او الكرعين اللي جاو خطيرين روعه. غادي ندير الكوتي. اصلا كنطيب الغدا كندير الكوتي. البيض جابتو ليا بنتي من الجرده، هادوك باقي ما غسلتهم، مازال ما غسلتهم. وهادو انا غسلتهم 5 البيضات. غادي ندير واحد الكيكه عاديه ديال السيترون او الحامض. عندنا كاس ديال الحامض بقياس العنبه، كاس زيت، كاس حليب، جوج الخمارات، كاس ديال السكر سنيده، نص معلقه ديال البيكربونات، الدقيق حسب الخليط، او 4 الكيسان اللي انا خداو ليا. المهم انا غادي نقول لكم القياس. وشويه البلحه بطبيعه الحال. غادي ندمز ندمج كل شيء كدها. المهم خليكم مع الفيديو. هنا انا بديت كنطرب في البيض، طربته، زدت عليه الزيت، زدت عليه السكر سنيده او السكر حبيبات. المهم كنضيفوا عليه كل شيء العناصر دوك السوائل. دمجت دابا راني قلتها مزيانه، بعد ما دمجت كل شيء السوائل مع بعضياتهم صافي. دابا غادي نبدا نضيف في الدقيق، واللي بغى يحسن الذوق يمكن ليه يزيد هذا الحامض هذا. اللي ما بغاش راه هذاك الحامض كافي، راه كيعطي نكهه مجهده. هو هذا الدقيق اللي قلت لكم غادي نضيف. انا خدا ليا 4 كيسان ونصف من هاد العبار ديال كاس العنبه.
وعاد غادي نضيف الخمارات، جوج ديال الخمارات من وزن 11 غرام اللي درتهم هما اللي بقاو عندي. هذاك علاش درت بيكربونات. بعد ما خدمت الدقيق مزيان خدمته دخل مزيان مع هاد العناصر. عاد دابا غادي نضيف هادوك زوج الخمارات اللي كنت قلت لكم، ومن بعد غادي نضيف واحد نص معلقه صغيره ديال بيكربونات. انا عمرني ما درتها، مي هذه اول مره كنستعملها، واخا عندي ما عمرني استعملتها وكنتفاداها باش ما نديرهاش. المهم درتها حتى هي، ها هي راها ديال الاكل وصافي. وخدمت هاد الشيء كله مزيان. وبالنسبه للمول نتوما تقدروا ديروا المول اللي بغيتو واللي كيعجبكم. انا هذه درتها عاديه، ما درتهاش في شي مول زعما اللي ما كاينش. هاد المول كاين عند كل شيء، وكنخلي العجينه خفيفه كيف ديما. هما هادو بيكربونات، بغيت غير نوريهم لكم. وهو هذا المول اللي خديت انايا. شكون اللي ما كيعرفش هذا المول؟ يعني راه كل شيء العرب عندهم هذا المول هذا ديال الكيكه. واللي دهنته بشويه ديال الزيت ورشيته بشويه ديال الدقيق، الخليط اللي كان عندي. ودابا غادي ندخلها للفرن اللي مسخن قبل حتى طيب. وانتم معايا دي بعد ما خرجتها من الفران راها مازال سخونه. مي شوفوها كي جات خفيفه ومهويه وزوينه. كم واحد المورسو ديال هاد الكيكه اللي ما درت ليها حتى شي تزيين، خليتها عاديه. جات خطيره ومهويه من الداخل وزوينه، وانها خفيفه، والمذاق ديالها بهذاك الحامض جا واعر. نتمنى تجربوها ونتمنى يعجبوكم الفيديوهات ديالي، وسيرتو يعجبكم الفيديو ديال اليوم. وما تنساوناش من التعاليق وما تنساوناش من لي لايك. وبسلام عليكم، نتلاقاو شي فيديو اخر ان شاء الله. وخليكم معايا في الفيديوهات ديالي للذكر فقط انها تخليكم معايا، راها ديال المغاربه كاملين، غير كل واحد وكيقولها بالطريقه ديالو، لانها ماشي اختراع ديال شخص معين، انها ديال الشعب المغربي كامل كيقول خليكم معايا. كل واحد كيقولها بالطريقه ديالو. وبسلام عليكم.